نجيش مسكين نفرح في العاصمة. مازال الماتش الجاي نربحوا نيجيريا وطلع finale ان شاء الله على Coupe d'Afrique. ربي يحفظهم كاع، نساونا في الغبينه تاع البلاد، وبالماضي يعطيه الصحة، وان شاء الله نربحوا نيجيريا و la coupe لينا ان شاء الله. 1 2 3 viva l'Algérie. ان شاء الله يكون انتقال كبير لمصر ويكون تشجيع دائما كما ولفونا الجزائريين. قبل ما يروح لمصر قال لهم نجيبها la coupe ان شاء الله. بكيت بالدموع، نقسم بالله غير بكيتها باش كيما دخلوا البيت والتالي والله لا طحت الدمعة وتوخت وما عرفت نزغرت. وان شاء الله نهار اللي نجيبوها، وان شاء الله هذه الفرحة تكمل علينا ان شاء الله، ونربحوهم كاع ونجيبوا la coupe ان شاء الله ونجو مصر. ان شاء الله هذيك القوة باش نحو كاع هاد la racaille تاع هاد البلاد. تعطينا تزغريتها في خاطرهم. ما علاش ولا تخرج؟ معليش. واش شفت ثاني؟